Hello. Hi. حلوة في الاسبوع كل يوم. شو المفاجآت الحلوة؟ كيفكم؟ كيفك حبيبتي صباح؟ Hi هيدي، انتو كيفكم؟ Hi. ثانية بس. جمالكم. غريب وجهي. نعم؟ مش غريب وجهك. Bonsoir. شفتني مرة ايه؟ Already. كيفكم؟ انا مرتين. صحتين؟ قلبك. Oh my God، كثير غريب. Sorry يعني هلا emotion شوي. لا لا guys. Oh my God. عمل كده امبارح هي بالظبط اول ما وصل يعني. يعني امبارح كان مش ممكن. ايه اجا بسطته عن جد عم لا بس انه هيك يعني. ايه رح نجي معاه، قالوا لكم جايين بكره كلنا. لا عم بمزح، كيف صدق؟ انا فكرت بالكنترول تحت ايه ما تخبري كذا. لا لا لا، يا ريت يا ريت. كيفكم؟ خبروني كيف حاسين؟ مبسوطين؟ خلص هانت، اسبوعين. كان اخر قباله. كيف عملتوا؟ الحمد لله غنينا حلو. غنيتوا حلو؟ اكيد لو وصلتوا لهم مطرح يعني بتعقدوا عن جد. Okay، اول شيء جبت لكم كادويات. اول شيء للبنت اكيد. لا اضحككم انا. حنان. ميرسي ميرسي. للبنات برضه. لا ايه sorry، هيدا بين شو للبنات بس. ميرسي ميرسي للذوق. ولا افتحون هلا. كيف تستحوا؟ Oh my God، sorry انا رح اوقف شوي. Oh my God. Thank you. ميرسي. Welcome. انه ايه انت عايزه تتجولي. انه عبالي اشوف اذا في شيء تغير، بس I don't think يعني. ايه ما كان في شيء. لا بس الديكور يعني. قلنا المسرح مختلف شوي، شوي تغير. ايه مزبوط، مش حاسين هيك شوي ما في صوت ما في شيء؟ اكيد. قد ايه كنتوا قد ايه صرتوا؟ Oh my God، الجلي. لا لا. مين عم يجلي؟ Housekeeping. مين عم بيجلي؟ على حسب. يلا بد لا. كنا جلينا قليل امبارح، كنا جلينا قليل لألعاب الحياة. Oh my God. Okay، هيدا الشيء ما تغير. حسيت انه مدام ماري فجأة دخلت، مش لاقيها. حبيبي مدام ماري.